السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعين الأعزاء في فيديو جديد ديال أخبار المغرب. قبل ما نبدأ بغيت نطلب منكم حاجة مهمة بزاف. أكثر من 90% من الناس اللي كيتفرجوا في الفيديوهات ديالنا ما متابعيناش القناة. إلا كنتي كتستافد من المحتوى ديالنا دير متابعة دابا، راه غير بكليك واحدة وكتعاوننا نكبروا هذه العائلة الإخبارية. بداية بأخبار حزينة جدا هزت كرة القدم النسوية في المغرب. مدينة الدار البيضاء وبالضبط منطقة الارميتاج حي الرجاء عاشت مساء أمس على وقع فاجعة مؤلمة بعدما لقات جوج لاعبات شابات مصرعهم إثر تعرضهم للدهس على مستوى السكة الحديدية. المشهد كان صادما ومؤثر، خصوصا وأن المعلومات المتداولة كتقول أنهم كانوا متعانقين لحظة وقوع الحادث. صورة إنسانية مؤلمة زادت من حجم الصدمة. اللاعبتين كانوا في بداية مسار رياضي واعد، عندهم طموحات وأحلام كبيرة في مجال كرة القدم النسوية. حالياً مصالح الأمن فتحت تحقيق تحت إشراف النيابة العامة باش يتم تحليل ملابسات الحادث. هل كان عدم انتباه أثناء عبور السكة ولا كاينة فرضية أخرى؟ الحادث خلف موجة حزن وتعاطف واسعة في مواقع التواصل الاجتماعي، والجماهير الرياضية استحضرت الأخلاق العالية ديال الضحيتين وروحهم الرياضية، رحمهم الله، وتعازينا الحارة لعائلاتهم. نمر الآن لخبر مهم بالنسبة لآلاف المغاربة اللي مسجلين للحج. وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية أعلنت أن عملية قرعة الحج لموسم 1448 هجري غادي تجرى من يوم الاثنين 2 مارس حتى الجمعة 13 مارس 2026. القرعة غادي تكون على مستوى القيادات والمقاطعات بالنسبة للتنظيم الرسمي، وعلى مستوى العمالات بالنسبة لوكالات الأسفار السياحية. ومن بعد نهاية القرعة غادي يتم الإعلان مباشرة على اللائحة النهائية للحجاج المقبولين ولوائح الانتظار لتعويض المعتذرين. بالتوفيق لكل من تسجل، ونسأل الله أن يكتبها لكل من نواها. موضوع كيهم بزاف المناطق الجنوبية. تقارير صحفية أكدت أن أسراب الجراد تم رصدها منذ حوالي 3 أسابيع في مناطق متفرقة بأقاليم العيون، بوجدور وطنطان. منظمة الأغذية والفلاحة للأمم المتحدة الفاو سجلت كذلك وصول مجموعات من الجراد إلى جنوب المغرب. حالياً كاين تحرك للأسراب بين جهة العيون وقليميم مع اتجاهها نحو إقليم تزنيت المعروف بالمروج الناتجة عن التساقطات الأخيرة. الجهات المختصة أكدت أن عمليات الرصد والمعالجة مستمرة، الوضع متحكم فيه ولن يصل إلى مستوى الآفة. نتمنى فعلا يبقى الوضع تحت السيطرة، خصوصا وإن الجراد كيأثر مباشرة على الفلاحة والأمن الغذائي. الفيضانات الأخيرة اللي عرفت بعض الجماعات القروية بإقليم العرائش كشفت هشاشة البنية التحتية المرتبطة بتدبير الموارد المائية. المشكل ما كانش غير في الأضرار المادية: تعطل الولوج للماء الصالح للشرب، تضرر جزء من الثروة الحيوانية، خسائر للمنتجين الفلاحيين. عدد من الفاعلين المدنيين كي أكدوا أن التغيرات المناخية وتكرار الجفاف كيزيد الوضع تعقيداً، وكي طالبوا بسياسات أكثر تكيفاً مع المناخ تعتمد على التخزين، ترشيد الاستهلاك، وتنويع مصادر الماء. في مستجد آخر، فريق التقدم والاشتراكية بمجلس النواب طالب بإحداث مستشفى جديد متخصص في الأمراض النفسية والعقلية بجهة سوس ماسة. الطلب جاء بعد حادثة انتحار بالمستشفى الجامعي محمد السادس اللي كشفت ضعف الإمكانيات في مجال الصحة النفسية. حالياً المستشفى الوحيد المتخصص في الجهة كيعاني من نقص كبير في الأطر والتجهيزات، وما قادر يستجيب للطلب المتزايد. موضوع الصحة النفسية أصبح أولوية حقيقية خاصها اهتمام أكبر. كلية العلوم والتقنيات بطنجة احتضنت لقاء مهم مع مسؤولي المركز الوطني للبحث العلمي والتقني. المشروع كيهدف لإحداث وحدة رجالية للدعم التقني للبحث العلمي بجهة طنجة تطوان الحسيمة. قيمة المعدات المرتقبة تفوق 30 مليون درهم مع تجهيزات حديثة بمعايير متقدمة.
خطوة مهمة لدعم البحث العلمي وتعزيز مكانة المغرب في المجال العلمي. في اجتماع لمجلس السلم والأمن التابع للاتحاد الإفريقي، المغرب دعا إلى تعزيز الحكامة المناخية بالقارة الإفريقية. الوفد المغربي أكد أن التغيرات المناخية تأثر مباشرة على الفئات الهشة، خصوصاً اللي معتمدين على الفلاحة والصيد. المغرب شدد على ضرورة أنظمة الإنذار المبكر، تبادل الخبرات ونقل التكنولوجيا، آليات تمويل مبتكرة، إدماج الحكامة المناخية في السياسات الإفريقية. رسالة واضحة: المناخ ما بقاش غير موضوع بيئي، بل أصبح قضية أمن واستقرار. هذا شي كان ملخص أهم أخبار اليوم. شنو رأيكم في هذه المستجدات؟ كتبوا لنا آراءكم في التعليقات تحت. ما تنسوا ديروا لايك، تفعلوا الجرس، وإلا ما زال ما تابعتش القناة راه غير بكليك واحدة. نشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.